تفتكري إنِك بتسلي ابنِك لما تسيبيه بالموبايل طول الوقت؟ الحقيقة أنتِ ممكن تكوني بتدّي له حاجة بتأذي دماغه ومزاجه ومناعته النفسية من غير ما تحسي، وده اللي أنا حسيته وأنا تعبانة الفترة دي، وكنت باسيب ابني على الجهاز فترة أطول شوية. في دراسة جديدة جمعت 120 خبير من 11 تخصص وسألوهم: هل الموبايل والسوشيال ميديا بيأثروا على صحة ولادنا النفسية؟ والمفاجأة إن أكثر من 90% قالوا آه، وبشكل خطير كمان. أقول لك على حاجة تانية، البنات والستات بالذات بيتأثروا أكتر. السوشيال ميديا مرتبطة بعدم الرضا عن الجسم، الكمالية، الاكتئاب، البيت النظيف، حتى التحرش. يعني مش كلام فاضي، مش مجرد جدال على الإنترنت. دي أبحاث وده علم وده مستقبل ولادنا. بصي، مش لازم نمنع، بس لازم ننظم. مش لازم نستنى الكارثة عشان نتحرك. انت المسؤولة الأول عن دماغ ابنك. حافظي عليه زي ما بتحافظي على قلبه. وتابعيني علشان نعرف ازاي نربي جيل صحي نفسيا في عالم رقمي مجنون. وبالمناسبة أنا سبت الفيسبوك والإنستجرام ومركزة في اليوتيوب عشان مش عايزة أتشتت أكتر من كده. تابعيني هناك وشوفي كل الجديد اللي احنا بنتكلم فيه عن صحتنا النفسية وصحة ولادنا النفسية.